Hello guys، welcome back to my channel. اليوم غادي نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي خديت في هذا الشهر هذا، بما ان هذا الشهر هذا فيه، المهم انا خسرت الفلوس، صراحة خسرت فيه الفلوس. المهم طبعا مورا كل عيد كلشي كيتازم، بما انه فصل ديال الربيع غادي نبقاو نخرجوا بزاف، غادي نبقاو نماكيو بزاف، غادي نلبسوا الوان جديده. هذا العام هذا الالوان اللي خرجوا موضة هو اصفر بنانا، soft pink، والشيبي والفستقي. هاد الالوان هما اللي غادي يكونوا ترند من فصل الربيع حتى لفصل الصيف. شريت الحاجات، منهم ميك اب ومنهم حويجات. المهم غادي نبارطاجي معكم داك الشيء اللي خديت. اول حاجة غادي نبارطاجيها معكم هي Sol de Janeiro. المهم هاد Sol de Janeiro صراحة زوينه، الريحة ديالها sucrée، ريحه ديال الورد، والثمن ديالها 400 درهم. déjà كانت عندي وحده، ها هي هذه اختي جابتها لي cadeau في شنو مناسبة كنا دافنا. مهم خوتي، شتو انا كنت دافن على شي حاجة كتستاهل، هي قصحه على هذه. المهم هذه الريحة ديالها ديال ال vanille وديال العسل، هذه زوينه، كنا كنتصوروا بها الصيف كامل. المهم دابا غادي نبلبلوها ستوريات مع ال Sol de Janeiro. هذه 68 وهذه 62، بجوج بيهم واعرين بزاف، كيحمقوا، كنصحكم تشريهم. المهم هذه سبراي، كتبقى الريحة ديال النقا في اللحم، كتحس راسك فراشه واخا نتينا دومفيله. حاجة اخرى غادي نبارطاجيها معكم هي هاد sunscreen. هذه هاد الماركة هادي كوريه، المهم يا كيعاودوا عليها بزاف اللي هي زوينة وكتفتح كتبيض الوجه، ونوريكم كيف جات. صراحة استعملت منها شي شويه، عجبتني بزاف. بشحال هادي كنت كنستعمل هديه من La Roche-Posay وقلت نبدل شي شويه، خديت هديه لاختي العزيزه، هذه البشرة المختلطة وحتى هديه البشرة المختلطه. المهم جوج بيهم زوينين. هذه خديتها 220 درهم وهديه 180 درهم. ودابا غادي نوريكم الميك اب. خديت foundation flawless، هديه من Charlotte Tilbury. شوفوا غير ال packaging ديالها يعطيكم الخبر. هديه غادي نخليها غير للشعر هذا هماويه، حيت هذا الثمن ديالها غالي شي شوية، دايرة 600 درهم. غنعدلو انا وياها ايه كمان. لا لا، ما عنديش مع الضحك. مرة كنت كنتشكى عليكم على حساب هاد ال powder ديال Huda Beauty اللي تقولت فيها ديال Banana Bread. المهم هادية ديال السمرات، عندكم تاخذوا هادي شو هي زوينة، كتخلي الوجه فلتر، ولكن خذوا référence اللي غادي تجي معكم. ودابا جبت هادي، فتحتها وجربتها وعجبني صراحة الحال. حتى انا نشوف. وقت جربتيها؟ النهار ديال العيد ياك؟ عرفتك. المهم الخط تطفى. خديت هديه في ال pink، هذه بنات اللي عندهم البشرة ديالهم فاتحة، كتبينك بحال شي قوريه، بحال داك اللون ديال الكوار. شتي اللون ديال الكوار ماشي بويض، لا بويض ماشي لي pink، هيدا كنتي غادي تبان الا شريتي هاد ال powder. المهم هذه 450 درهم. ديك المرة قلت لكم بلي concealer ديالي غادي يتسالى وتسالى ليا، وخديت هذا عاود ديال Tarte. المهم هاد ال concealer زوين، ما كيخططش من تحت العينين، كيبقى مفيكسي نهار كامل. كنت باغا ناخذ هذاك لي ultra creamy، ولكن ماشي مشكل، لقيت غير هذا. هذا جاني ماتشي مع البشرة ديالي. هذا خديته ب 320 درهم. بالنسبة للبنات اللي باغيين ياخذوا شي ماسكارا زوينة تكون كتعطي volume، واهم حاجة ما كتسيحش والثمن ديالها زوين بزاف، ياخذوا هاد ال mascara Sky من Maybelline. كانت عندنا هذه الاولى، عرفتوا هذه شحال ضربتنا انا حيت هذه هي الحاجة الوحيدة اللي مشاركين فيها انا واختي، هي الماسكارا. وهذه اصلا ماشي ديالي، ديالها هي، وكانت عجبتني بزاف. المهم قلت لها الا مشات حتى تسالت لك انا اللي غادي نشريها، وفعلا دابا المرة الثالثة ما تشريها ما تشارك لا معايا لا معايا. ما غاديش نعطيها، غادي نقلب عليها. نقولوا هذه شينا من شهر 6 لدابا عاد تسالت، والله الا تواعر. تخيل انا وهي كنعدلو منها يوميا، خصوصا انا كنمشي للمدرسة كنعدل في الصباح وعشية. هذه الثمن ديالها 100 درهم، ولكن كدوز ها هي معاك وصافي. وخديت هاد ال teint هذا ديال Essence، كان عندي منه قبل. المهم هذا كيجي naturel، الا بغيتي تباني naturel كتمل غير هذا هنا وهنا وصافي. بالاخص في الصيف في البحر كيجي واعر، كتبان طايح ليك السر. هذا ب 40 درهم. خديت حتى هاد القلم هذا ديال Essence. المهم داكشي ديال Essence ديال العينين كيكون زوين. اخر حاجة عندنا في الميك اب هي هاد highlighter ديال Fenty Beauty. كاين حتى Rare Beauty، ولكن Rare Beauty راه كيتهرس. انا باقا ما فتحتوش، هادي اول مرة غادي نفتحو معكم. شوف كيف كاين. oh my god، هذا يعز عليا انني نعدلو، حق الله سيبقى غير كنتشوف فيه ولا نحطو غير ستوريات. واو، الثمن ديالو ما بين 400 درهم حتى ل 470 درهم. finally guys، سالينا الميك اب ودابا غادي نوريكم داكشي ديال الحويجات اللي خديت. بغيت نوريكم واحد الحاجة شريتها البارح الايه، حيت لول البارح دفنا في الليل، دفنا في 4 ديال الفجر. خصكم تعرفوا على من دفنا. عليا ما بيا، انا واحد الانسانة ما كنعش مزيان. جات هاد خيتي هادي ناضت مع 4 ديال الصباح، قالت لك اسيدي خصها تنوض تحفظ، عندها امتحان. قلت لها انا نمشي للصاله ولا نمشي للكوزينه تحفظ؟ قالت لك لا، خصها تحفظ هنايا. وفين غادي تحفظ؟ رافع وغادي تشعل هذاك الضوء ديال اللامباره. شبرت واحد الغلاف ديال المخدة ضربتني به هيد. انا معايا عندها تبارك الله شعرتو، ونشبرها من هذاك الشعر ونقول لها اجي هنا. شبرتها من هذاك الشعر وهي جات تضربني. انا نخدم الحركة الدفاعية ديالنا، صدقتي واكلاها. صافي ساعتك خرجت كتبكي. علاش كضربي؟ تينا ضربتيني وهي جربتني. صراحة انا اللي ضربت الاولى، انا حسيتها بحال هي ضربتني، هي ما ضربتنيش. انا داكشي كان غير في راسي، كنت خايف. المهم باش نتصالحوا شريت لها واحد mini cadeau من مينيسو، واحد الحاجة cute. خديت هاد المذكرة من مينيسو، هذا هو اذكى واحد ياك، هي انا. شوفوا هادي شحال cute. نوريكم شنو خديت من ستراديفاريوس، الحاجة اللي غادي تماتشا ليا مع كلشي، واحد ال sac ال vibe ديال الصيف. حضرت الاخوان هاد السويك هذا يجي على شكل حلزونه وفوسطو هاد اللعيبة. الثمن ديالو 430 درهم. حتى هاد المنيكشات هادو من ستراديفاريوس، ال vibe ديال الصيف، وحتى ال design ديالهم unique واللوينات. انا غادي نقول لكم شحال خديت هادو، كنظن 160 درهم، وخديتهم من شي ان، بقى ما لبستهم حتى مره. هادو هما الثمن ديالهم شي 20 درهم هكذا من شي ان. خدينا هاد جوج ديال ال bracelets ديال فان كليف، هديه ديالي وهديه ديال اختي. هاد السيكان اللي غادي نوريكم، هذا ديالي خديتو في العيد، ماشي ديال ديور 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 اللي كنعرفو، ديال ديور ولكن ال qualité ديالو زوينة، high copy. هذا غادي نحتاجوه بزاف حيت اللون ديالو كيمشي مع كلشي، في نفس الوقت صغيور cute. دابا غادي نوريكم الصباط ديال لوبوتون، هذا غادي ن profiter فيه مزيان حيت اللون ديالو يقدر يمشي لي مع كاع اللبيسات اللي عندي. بصراحة ال sac هذا حبيته احسن من ال sac اللي عندي انا. شوفوا كيجي زويون صراحة وانيق. خديت هاد الهميزه هديه ب 150 درهم. والله الا ها هي، شوفوا 150 درهم. شفتها شي 50. لا شوفوا ال qualité، والله حتى انا تصدمت. عندي الزهر. قميجه هذه في ال pink ديال الحرير، حتى هي صراحة رخيصة شي شويه، ديال 130 درهم. والله. هايلة. وهذه لبست، غادي نخلي لكم تصور كيفاش جيت بها. المهم شوفوا كيفاش كتجي زوين صراحة اللون ديالها. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم واستفدتوا معايا شي شويه، عرفتوا برودويات اللي زوينين واللي ماشي زوينين. لا صراحة كاع برودويات اللي كنجيب انا زوينين. وإلا عجبكم ديروا subscribe او like وبارطاجيو الفيديو، شي commentaire زوين ظريف هيدا بحالكم. غادي نخلي لكم ال lien ديال الانستغرام ديالي، ما تنساوش تدخلوا عليا حيت كنكون تما active بزاف، كنزل ستوريات زوينين. وبسلامه.